هذول احنا يعني وصلنا الى مرحلة هذول دي يوجهون الشغلات ودي يملخون للتاريخ بطريقه، انت تعرف شباب عندنا هذا هذول خاصة الشباب الصغار. اي نعم. شو تحطه بعقله يستوعبه زين. نعم. هذا قاعد يمسخ عقول الجيل الجديد. يعني واحد ما شايف صدام حسين ولا اصلا عايش، اصلا مولود ورا الاحتلال. خي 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 خي، هسه اني اسولف، تريد تزعل مني خي ابو عمر ازعل، ما تريد تزعل انا تدرين بي يعني صريح وواضح ومباشر. اني هسه ما تزعل، انا عندي، انا هسه دا تشوف انت الكلام اللي قاعد تقول على نزار وتقول كذا وعندنا عقول ودا يحرف ودا يفبرك ودا يزور، مو هيك توصفه انت؟ اي. انا هذا كل الكلام اطبقه عليك بمقابلتك الكويتية.